كام واحد فيكم بيكون بيفكر انا عندي تريد وعارف ان التريد دي رايحه للهدف، ويقعد قدام الشارت ايديه متلجه، قلبه بينبض، خايف يدوس باي، خايف يدوس سيل عشان خايف من الخساره. 90% من المتداولين بيفشلوا بسبب ان هم ما عندهمش امكانيه الاستمتاع بالرحله. خلينا اديك مثال. لو انا عندي اتنين رايحين الساحل الشمالي، واحد فيهم صاحي قرفان من النوم، مش طايق نفسه، مش طايق المشوار بتاع السفر، مش طايق الجو اللي هو رايح فيه، وعنديها واحد تاني صاحي الصبح مجهز النضاره الشمس، مجهز البلاي ليست اللي هيسمعها طول الطريق. تتخيل انهي واحد فيهم هيوصل وهو مهيأ للاستمتاع؟ انهي واحد فيهم؟ اكيد رقم اتنين. طيب هل المشوار على الشخصين اختلف؟ لا، هو نفس المشوار، ولكن الفكرة في واحد فيهم بيستمتع بالرحلة وواحد تاني صاحي قرفان من الرحلة. طيب ده يقول لي ايه؟ ده يقول لي ان 90% من المتداولين دايما بيحاولوا يعملوا شورت كات للليرنينج كيرف او لمرحله التعليم بتاعتهم عشان يوصلوا لفكره البروفيتابيلتي. وده يودينا لايه؟ ده يودينا لاي خساره اثناء مرحله التعليم. تلاقيه دايما بياخد الموضوع بشكل شخصي، دايما بيبص ان هو مفيش حد قده في السوق، دايما يقدر يوصل لاعلى مراحل البروفيتابيلتي بدون ما يخسر اي تريد. وده شيء مش منطقي، ده شيء مش موجود. اي حد بيتريد دايما بيكون معرض لمرحله الخساره. ولكن ايه الفرق ما بين ان واحد يكمل في الموضوع ويكمل في شكل الليرنينج كيرف بتاعه، وواحد تاني تلاقي الحماس بتاعه عالي جدا، مرة واحدة الحماس بتاعه ينزل جدا؟ السبب والاختلاف ما بين الاتنين هو ان واحد فيهم مش بيشخصن موضوع الخسارة، مش بيقولك انا مستحيل اخسر في السوق ده، مش بيعيش فكرة الاوفر كونفيدنس فيأثر عليه في الليفرج، فيأثر عليه في شكل الدرو داون او في شكل الخساره. دايما المتداول اللي بيكون ماشي في شكل ستريت بشكل كونسيستنت بيطلع بروفيتس يوم بعد يوم، اسبوع بعد اسبوع، شهر بعد شهر. دايما المينتاليتي بتاعت المتداول ده بتكون مبنيه على فكره ان انا عندي موديل انا ماشي وراه، انا عارف ان في بعض الاحيان هيبقى عندي بعض الخسائر اللي الموديل بتاعي بدوره هيقلل كل اللوزنج اللي بتحصل معايا او كل الدرو داونز اللي بتحصل معايا في الحساب، بحيث انا ابقى ماشي في شكل كونسيستنت يوم بعد يوم، اسبوع بعد اسبوع، شهر بعد شهر. لكن المتداول اللي دايما بيحصل عنده ابس اند داونز، دايما بتبقى مشكلته ان انا جربت موديل معين، اثناء استخدامه للموديل ده لو تعرض لخساره على طول بيفكر ازاي يعوض الخساره. وبالتالي الفرق هنا ايه؟ الفرق هنا حاجه بسيطه خالص ما بين الاثنين، ان في واحد بيكمل اللي الفاينانشال موديل والماركت موديل بيقول له ان هو يعمله بشكل ستريت، وواحد تاني بيقول لك انا خسرت خساره، طب انا كان عندي في الحساب قيمه ما نزلت شويه، خليني ادبل الريسك في التريده اللي جايه. وناتج عن ان ما حدش فينا لما بيجي بتريد بيكون عارف نتيجه التريد هي ناجحه ولا هي فاشله، فممكن يتعرض للوز او يتعرض لخساره. وانس ان هو وقع في الخساره الثانيه، دايركت بينسى كل اللي هو اتعلمه، دايركت بينسى الموديل بتاعه، دايركت بيبتدي يخش في سلسله من الاوفر ليفرج، الاوفر تريد، اللي بتوديه لنقطه عدم الثقه في النفس. لان كل الحاجات دي بتسيب عوامل داخليه جوانا بتاثر على مرحله الديسيجن ميكنج. كام واحد فيكم بيكون بيفكر انا عندي تريد وعارف ان التريد دي رايحه للهدف، ويقعد قدام الشارت ايديه متلجه، قلبه بينبض، خايف يدوس باي، خايف يدوس سيل عشان خايف من الخساره؟ كم واحد فيكم بيتعرض للمشكله دي؟ سبب المشكله دي هي فكره عدم التزامك بالموديل، عدم التزامك بالفاينانشال بلان اللي انت ماشي بيه عشان توصل لمرحله الويزدرول للارباح. وات ايفر هنا احنا بنتكلم على حساب ممول، وات ايفر احنا بنتكلم على حساب شخصي، كل الحاجات دي مش هتفرق. انا اللي يفرق لي فكره المينتاليتي بتاعت الاثنين، وهما الاثنين بيتعاملوا ازاي مع الماركت، او هما الاثنين بيتعاملوا ازاي مع الشر. لذلك انا هنا عشان افكرك في حاله ان انت وصلت لفكره ان انت تخسر تريد، او ان انت تخسر تو تريد، او مرحله ان انت تمر بلوزنج ستريك، لازم تكون بتعمل جورنال لكل التريدز بتاعتك. لان الجورنال تريدز بتاعتك هي الوحيده اللي هتقول لك اذا كنت انت ماشي ملتزم ستريك بالموديل، ولا انت ماشي عمال تعمل ديفييشن في الموديلز بتاعتك، تخش مره بموديل، تخش مره بمدرسه، تخش مره باستراتيجيه مختلفه، والى اخره من الحاجات اللي بتخليك تتعرض لمرحله ان انت تخسر الحساب بتاعك. لذلك انا هنا بفكرك ان الصفقه الخسرانه هي مجرد صفقه
من توتال التريدز اللي انت بتمر بيهم. لذلك ما تحاولش ابدا ان انت تعمل تقييم لحياتك المهنيه في التريدنج، او تحاول انك تقيم الكارير بتاعك في التريدنج من خلال لوزنج تريد او حتى لوزنج ستريت. واخيرا انا بتمنى لكم التوفيق، اجازه اسبوعيه موفقه عليكم، وان شاء الله الاسبوع اللي جاي يكون اسبوع موفق عليكم جميعا كده يا رب.